Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les apprentissages de français de la 6e année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons une production de l'écrit intitulée Mettre un texte en ordre à caractère narratif dans la page 22. Donc, on passe à la page 22. دونك لوبجيكتيف هو انه التلميذ يكون قادر انه يرجع واحد لو تكست اون اوردر ما مرتبش، خصو يستطيع يرتب. هادشي اللي غادي نشوفو في هاد السيونس. دونك هنايا عندنا دي فراز. قبل ما نجاوبو على هاد نشرحو هاد لي فراز غادي نبداو بجوبسيرف اي جو ديكوفر. دونك quel est le titre de ce texte؟ دونك هذا سي ان تكست كي ني با اوردوني ولكن لو تيتر ديالو باين. علاش؟ لان لو تيتر دائما كيكون اون غرا، كيكون زايد في الحجم نتاعو، في لاطاي نتاعو. الكتابه لاحظتوا هاد الكتابه ماشي بحال هادي، هاد الكتابه زايده في لاطاي، وزائد ان الكتابه الي طون غرا زايده في الغلظ ديالها. دونك سكيفي هذا هو لو تيتر. دونك لو تيتر هو لو بروجي d'une tour de 300 mètres. De 300 mètres. Donc, هذا هو le titre. Que représente l'image? Donc, شنو كتعبر هاد علاش كتعبر هادي؟ ça c'est la tour Eiffel. هادي صنعها كاينه في لا فرنسا، سي لا tour Eiffel. Donc, la tour Eiffel. La tour Eiffel. Combien y a-t-il de phrases? إذا nous avons 4 phrases. شحال عندنا د لي phrases؟ 4 phrases. Donc d'abord on passe pour expliquer les phrases. ومن بعد غادي نجاوبوا على la question je manipule et je réfléchis. Donc بالنسبة la première phrase, il ne devait rester que 20 ans. إذن هاد الجملة كتعني بأنها كانت ما غتبقاش إلا 20 سنة. يعني دابا الهضرة على لا تور إيفيل بيان سور، يعني il ne devait ما خاصهاش تبقى إلا 20 سنة. هنايا لا دوزيام فراز لو بروجي دون تور دو 300 متر، مشروع ديال واحد لا تور، واحد الصومعة اللي الطول نتاعها 300 متر. لو بروجي finalement elle est restée et est devenue. donc في النهاية وفي الأخير بقات وصبحت لو سامبول. دونك أصبحت رمز دائم، لو سامبول بيرمانون سيتادير رمز دائم دو باري لمدينة باريس الفرنسية، دو لا فرانس. يعني هي رمز لمدينة باريس ورمز لفرنسا. يعني فاش كتكلم يعني على فرنسا كتكلم على تور إيفيل، فاش كتكلم على باري كتكلم على تور إيفيل. هذا هو المعنى ديال رمز c'est un symbole. La tour Eiffel a été construite le 28 janvier 1887. donc هاد لا تور إيفيل تم إنشاؤها وبناؤها يعني في 28 جانفي 1887، يعني في نهاية القرن 19. pour l'exposition من أجل العرض العالمي أو يعني العرض العالمي دو باري de 1889. donc من أجل أنه تولي باري يعني عالمية، دونك مدينة عالمية. دونك هذا هو المقصود. دونك دابا غادي نمشيو لا كيسيون 1. je manipule et je réfléchis. est-ce que ce texte a un sens? pourquoi؟ واش هاد لو تكست هذا اللي كيتكون من هاد 4 ديال لي فراس عنده معنى؟ دونك ما عندوش معنى.
Donc il n'a pas de sens. Donc ce texte, non. Donc qu'est-ce qu'on va dire? D'abord, la première question là, je manipule et je réfléchis. Donc je manipule et je réfléchis. La première question, non, aide le texte. Donc le texte n'a pas de sens. Le texte n'a pas de sens. ما عندوش معنى. Car, علاش? Car les phrases, الجمل ne sont pas cohérentes. Ne sont pas cohérentes. يعني الجمل غير متناسقة. Donc les phrases ne sont pas cohérentes. يعني فاش كنقراوهم في هذا الوردر اون لي ليزون الا قريناهم في هذا الترتيب اون لي ليزون دون سيت اوردر فاش كنقراوهم في هذا الترتيب ما كيعطيوناش المعنى. دونك هذا هو البروبليم. لا دوزيام كيسيون par quelle phrase faut-il commencer et par quelle phrase faut-il terminer. اذا هنايا لاحظوا انهم كيوريونا كيفاش نرتبوا لي فراز. دونك خصنا نحددوا لا بروميير فراز الى ديرنيير فراز. انهما شايفين بان لا بروميير فراز كاينه انديكاسيون اشاره. شنو هي الاشاره ديال ان هذه لا بروميير فراز؟ بحيث سي ان تيتر. وهنايا لا ديرنيير فراز هما شايفين بان كاينه فينالمون. اذا هنا كاين واحد لونشينمون كرونولوجيك. اذا هنايا لا دوزيامون دونك لا بروميير فراز شنو هي لو بروجي هي اللي اون غرا le projet d'une tour de 300 mètres. De 300 mètres. De 300 mètres. Donc, elle est la première phrase. La deuxième phrase, donc, الجملة الثانية, ou la dernière, pardon. La dernière phrase. La dernière phrase. شنو هي la dernière phrase? هي اللي كتبدا finalement. Donc finalement elle est restée. Donc finalement elle est الحديث على لا تور ايفيل ريستي اتسيتيرا. غاديش نكملو حنايا حيت حنا بينا لا بروميير فراز. دونك هذه لا بروميير كيسيون. هذه لا دوزيام كيسيون. La troisième question, lis le texte dans le bon ordre. D'abord, nous avons la première phrase ou la dernière phrase qui nous نقراو le texte dans un bon ordre. غادي نقراوه ما قالولناش غادي تكتبوه. Donc شنو هي la première phrase? La première phrase هي هذه. Le projet d'une tour de 300 mètres. لاحظوا دابا غنلقاو واحد لا كويرونس وغنلقاو يعني كاين واحد لو سونس ماشي بحال قبل. شكون هي اللي غادي تجي من بعدها؟ Donc la tour Eiffel est construite. هنا لان البدايه غادي تكون بطبيعه الحال الحديث على الانشاء ديالها لو ليو الى لا دات. دونك هذه هي لا دوزيام فراز. La tour Eiffel a été construite le 28 janvier 1887 pour l'exposition universelle de Paris de 1889. شكون هي لا تروازيام فراز؟ دونك هذه لا كاتريام فراز. دونك هذه هي لا تروازيام فراز. Il ne devait rester que 20 ans. La quatrième phrase, finalement, elle est restée et est devenue le symbole permanent de Paris et de la France. Voilà بالنسبة لهاد لا بارتي. غادي ندوزو دابا جو مونطرين. دابا غادي يعطيونا جوج ديال لي زيكزيرسيس وغادي نشوفوا واش حنايا دابا غادي نقدروا نرتبوا واش نقدروا نوردونيو لي فراز.
Donc, mets en ordre les phrases de ce texte narratif en les numérotant de 1 à 5. يعني هنايا غادي نحاولوا نرتبوهم غير بالارقام. شكون لا بروميير فراز، لا دوزيام، لا تروازيام، لا كاتريام et la cinquième. دونك هنايا غادي نشرحوا لو تكست تو دابور، لان لابد خصنا نفهموا المعنى. الا ما فهمناش المعنى ما نقدروش نرتبوا بشكل صحيح. دونك غادي نفهموا هذا الشيء تو دابور. دونك عندنا la première phrase, leur forme symbolisant un rayon de soleil. Donc شنو كتعني هاد لا فراز؟ بان شكلها، اذا هذه ما يمكنش تكون لا بريمير. شكلها واش كنبداو الجمله مثلا التكست كنبداو بشكلها. دونك شكلها يرمز الى شعاع الشمس. دونك هذه ما يمكنش تكون لا بريمير فراز. durant l'antiquité. دونك durant l'antiquité يعني في العصور القديمه، يعني كنهضروا ما قبل الميلاد، الحضارات القديمه. les pyramides d'Égypte. إذن أهرام مصر ont été construites. إذن تم إنشاء الأهرام pour servir de tombeau. إذن علاش تم الإنشاء الأهرام ديال مصر؟ من أجل يعني أن تكون مثابة بمقابر، يعني أن تكون عبارة عن مقابر. الهدف من ذاك الإنشاء ديال ذاك الأهرام ديال مصر اللي كاينة في الجيزة، دونك هو أن تكون مقابر. Donc, ils sont le symbole de la puissance des pharaons. Donc, إذن هنايا كيما شفنا لا تور ايفيل رمز ديال فرنسا ورمز ديال باري، فلي بيراميد كذلك ce sont des symboles، رمز لا puissance، القوة ديال الفراعنة. إن حنا كنتكلموا 2000 سنة قبل الميلاد، يعني شي حاجة قديمة بزاف. أنك في هذا الوقت هذا تصنع بحال دوك الأهرام راه ليس سهلا. دونك هنا كنلاحظوا بأن هاد لافراز هادي كتبان بأنها سي لا ديرنيير فراز، سي لا ديرنيير فراز. دونك كما شفنا هنايا في لا تور ايفيل ليكسبوزيسيون دوفوني لو سامبول. لاحظتوا هنا لا ديرنيير فراز هضروا على لو سامبول، حتى هنايا ils sont le symbole de la puissance des pharaons. C'était pour accueillir les corps momifiés. إذن c'était، إذن شنو الهدف عاوتاني؟ الهدف من هذا الإنشاء ديال هاد الأهرام هو الإيواء ديال لي كور موميفيي، هما الجثث يعني ديال الموتى ديال لي فراون، ديال الفراعنه اي لوغ زيبوز، يعني الزوجات نتاعهم. يعني كانوا كيعتقدوا بان غادي يبقاو تما، حيت ربما كانت عندهم اعتقادات بان الانسان ما كيحسبولهمش بان الانسان غادي يولي تراب. لي بيراميد ديجيبت، لي بيراميد ديجيبت هما يعني اهرام مصر. اذا من خلال هذا الشيء هذا شكون هي اللي غادي تكون؟ اذا غادي نحاولوا نفكروا منطقيا عاوتاني شكون اللي غتكون لا بريمير فراز هادي، حيت هي لو تيتر، هي العنوان اونغرا. دونك هذه هي لا بريمير فراز. شكون اللي غادي تكون بعدها؟ شكون غادي تكون الاخيره؟ قلنا الاخيره هي هذه ils sont les symboles، يعني بحال واحد الخلاصه. اذا هذه لا سانكيام فراز. اذا دابا كيبقى خصنا بين هادو بثلاثه، خصنا نختاروا شكون اللي غتكون هي. لا اذا كيبان بان هذه durant l'antiquité. لان علاش هنا بداو لنا بالزمن؟ علاش كنتكلموا في لونتيكيتي، ستادير في العصور القديمه هنايا. اذا هذه هي لا دوزيام فراز. اذا دابا بقات لينا بين هاد الجوج هادو شكون هي لا تروازيام وشكون هي لا كاتريام. اذا سيتي بوغ اكويير، اذا هنا سيرفير دو طومبو. اذا هنا لاحظوا كيهضروا على المقابر، اذا خصنا نكملوا على المعنى. المقابر لي طومبو، اذا بوغ اكويير لي كور. اذا مادام هادو مقابر، اذا هذه انها خصها تكون كتجي لايواء ولا يعني داك الموتى، وبالتالي هذه هي لا تروازيام فراز، وهذه غادي تبقى هي لا كاتريام فراز.
Leur forme symbolisait un rayon de soleil. Voilà, donc هذا هو le classement ديال هذا les 5 phrases pour reconstituer un texte narratif. Donc غادي نمشيو je produis, recopie ce texte dans le bon ordre sur une feuille ou sur ton cahier. إذن هنايا عاوتاني عندنا هذا c'est un texte qui n'est pas ordonné. عاوتاني خصنا نتعودوا على أننا نكلاسيو les phrases pour créer un texte cohérent. Donc هنايا غادي نقراو هذا الشيء عاوتاني خصنا نفهموه. En 1755 1755 le tremblement de terre de Lisbonne toucha Rabat. Donc هنايا زلزال tremblement de terre يعني زلزال لشبونة toucha Rabat. إذن الزلزال نتاع لشبونة قاس مدينة الرباط. Et détruisit entièrement. إذن دمر بشكل نهائي les colonnades de l'esplanade. Donc هنايا دمر les colonnades de l'esplanade يعني دمر الأعمدة نتاع الساحة de la tour de حسان ديال صومعة حسان في الرباط. La tour Hassan est un minaret historique. إذن منارة صومعة حسان هي منارة تاريخية. La tour de Hassan ولا la tour Hassan منارة أو صومعة حسان. Les travaux de construction de cette mosquée ont commencé en 1196. Donc الأشغال ديال البناء ديال هاد المسجد بدا في 1196 ميلادية. L'espace de la tour Hassan a été restauré. إذن هاد الفضاء نتاع هاد صومعة حسان دونك تم يعني الترميم نتاعو à partir des années 60 في بداية السنوات الستينيات من القرن العشرين. إذن دابا غادي نحاولوا عاوتاني نرتبوا هذا الشيء. دونك شكون هو بيان سور اللي غيكون شكون هي لا بروميير فراز سي لا تور دو حسان. دونك هذه هي لا بروميير فراز لا تور دو حسان. هنايا شكون اللي غتكون لا دوزيام فراز لا تور دو حسان ايت ان ميناري هيستوريك. دونك هذه هي لا دوزيام لان غادي يبداو يهضروا لينا على لا تور دو حسان. دونك هنايا les travaux de construction de cette mosquée ont commencé. إذن ها هما قالوا لنا بأنها c'est un minaret historique. من بعد les travaux de construction يعني بداية غادي يتكلمونا على البداية ديال الإنشاء ديال صومعة حسان. إذن كان في 1196 ميلادي. دونك دابا حنا عرفنا بصومعة حسان. ها لي طرافو ديال الإنشاء ديالها. دونك شنو غادي نقولوا؟ غادي نجيو وغادي نتكلموا على الزلزال ديال 1755 اللي غادي يدمر هاد الصومعة هادي. إذن هادي غتكون لا كاتريام فراز. ثم من 1755 بقات داك صومعة حسان كما هي حتى يعني الستينيات ديال القرن العشرين. يعني كنقولوا الستينيات يعني 1960 حتى 1970. إذن هنا في هاد المرحلة تم يعني ترميم ديال الصومعة. إذن هذه اللي غادي تكون لا سانكيام فراز. Donc voilà tout ce qui concerne la production de l'écrit. Mettre en ordre un texte à caractère narratif. يعني pour créer un texte cohérent. Voilà, je vous remercie.